سلام سلام، اهلين، وش حوالكم؟ وش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم فيديو جديد من السوبر ماركت. رايحين نقضي مع بعضنا قضية تاع الدار، قضية خفيفة برك مش حاجة. ال supérette هذه ما شاء الله فيها الخير، فيها كلش، يقضوا منها من البلايص كامل، حتى من خارج الجزائر، من تونس، توانسة اكثر اصلا. ننصحكم اللي يجوا زيارة للجزائر، للطارف خاصة، يقضوا منها parce que اسعارها مليحة وفيها كلش. فيها الانواع كامل، فيها les marques كامل، العلب المصبرة، كلش، اي حاجة مصبرة كاع. هادو تاع الحرور، وهذا احنا ديما نشريو منها. هادوك الكاطو اللي يجي تاع العروض الخاصة، مثلا 4 ب10، 3 ب10، 5، 25. شوفوا ما شاء الله ال côté تاع الحوارات و les épices. هيا ما هيا كلش كلش. احنا ديما نقضيو منها، خاصة القضايا الكبيرة تاع قضية رمضان، العيد، وحتى أسعارها في المتناول. هذا ال côté تاع المزهر، الخل، انواع الزيوت، زيت زيتون، زيت الخروع، كلش. وهذه الحلويات. احنا قضينا قضية خفيفة، كل حاجة شرينا حاجة بركة، parce que هذو ناقصين الأولويات. وهذا ال côté تاع les bébés، تاع مواد، وهذا تاع مواد تنظيف. شوف خيرات ربي، غير اطلب تلقى له. هذه تاع الحلويات، انا ديما لهنا ديما نقضي من انا، بس تعرفوا نخدم الكاطو. وريت لكم لقطة بلقطة. هذه تاع الشامية، حلوة الترك. شو عجبوني هذم، روعة خلاق، شو الحاجة حلوة هكا، تحفة. والأنواع تاع المحلبي وديك والفلو، الأنواع كاينة فرينة الروز، فرينة الشعير، فرينة أي فرينة، مهم فرينة العدس. وهاي احنا وش قضينا فيها بركة. هذوما نعطروا بيهم طونوبيلات ولا بيروات. لهنا كملنا، رحنا حاسبوا. هذاك تاع البدون تاع نخلط المكسرات والجبنة هكا سميك راه كان هذا خمس هنا قضينا قضية عليا. كنا حنا نخدمو كاطو لعمتي، بما انه جات العمرة هبطت لكم الفيديو تاع العمرة. روحوا حضروه وشوفوه وخلوا لي رايكم فيه. يعني هذه تعتبر الكواليس. خدمنا لها gâteau sablé ب chocolat، وخدمت لها ماما شو اسمه مقروض برستيج. ان شاء الله كامل تروحوا ناس كامل تروح العمرة بيت ربي ان شاء الله. هاي لهنا كملنا خرجنا. يحبوا يعرفوا البلاصة راهي في وسط الطارف جاية. ولهنا بعد ما روحنا هذه في العشاء وهم درنا محور، يعني هذاك اللي يجيب المحمصة رقيقة خلاص، تغلوه وديروا زبدة، تزيدوا تخلطوه مع السكر وتزينوه يا بالرومان يا بالتمر ولا تمر والرومان مع بعضهم، اي حاجة يجي روعة روعة وحلو وهبل. عندنا ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو وتكونوا استمتعتوا معايا. خلوا لي جام تعليق على الفيديو.